سلام سلام. اليوم حندير لكم تحلية دبي. هي تحلية بزاف بنينه وبزاف سهلة، ودرتها ب chocolat noir كيما راكم تشوفوا. تبعوا معايا الوصفة، واحد القرمشه واحد البنه لا توصف. اذا واش راح نحتاجو في هذه الوصفة؟ راح نحتاجو زوج حبات تاع البيض. هذه الطبقة الاولى اللي درتها تاع بسكوي. زوج حبات تاع البيض درت لهم قرصة تاع الملح وضربتهم مليح مليح حتى وين يتضاعف الحجم ديالهم. voilà. من بعد رايحة نضيف لهم زوج ملاعق تاع سكر. انا كان عندي هذا السكر البني، انتم تقدروا تستعملوا سكر عادي. وكملت الخفق جيدا، زدت لها ملعقة تاع الزيت، ملعقة تاع كاكاو يكون هكذا بني، وملعقه ونصف تاع فرينه كنت درت لها شوية تاع la vanille. وطميت يعني الخليط تاعي، ما درت له لا levure لا والو كيما راكم تشوفوا. من بعد درتو في صينية هكذايا على حساب ال moule اللي حنديرو في الكوشة. voilà. ودرتو على 180 درجه. في حين يطيب لي البسكوي ديالي راح ندير هنا كريمة ال pistache. انا ما درتهاش غير وحدها، زدت لها زوج ملاعق تاع يعني كريمة البندق هذيك تاع المرجان كيما راكم تشوفوا. وزدت القطايف هادو مشيتهم محمصين واجدين، وزدت شوية تاع ال feuilletine باش تمد هذيك القرمشه لهذيك التحلية. voilà. وخلطت كل المكونات مع بعض. من بعد ما طاب لي البسكوي ديالي كيما راكم تشوفوا، انا شمخته بنص كاس تاع حليب يكون بارد، يتشمخ مليح مليح. voilà. ومن بعد حطيت هذيك الكريمة تاع ال pistache اللي درتها من الفوق، وخليتها يعني تبرد تماما. voilà. من بعد حكمت شوكولاتة سوداء، انتم استعملوا اي شوكولاتة، زدت لها الحليب باش هكذايا تكون خفيفة. خلطت مليح مليح ودرت خطوط بالكريمه تاع ال pistache كما راكم تشوفوا. وخرجت ما نحكي لكمش على البنه اللي خرجت فيها. الى عجبتكم الوصفة ما تنساوش تشاركوا معايا في القناة وتشاركوا معايا في التيك توك، ومع السلامة. قناتي كوكي مناسان.